iPhone 17 Pro Max par exemple دابا كتلقاه اكثر غلاء من هذاك اللي كيشريه من هنايا فرنسا. كتلقاه هنايا كيدير 1.5 مليون، تما كيدير 2 المليون. شريتها باكثر باللي شريت هذه جديدة هنايا. وبهذه الخدمة راه هي اساس الحياه، راه باش راسك راك منتج، راك كدير شي حاجة في المجتمع، خص الفلوس. بالنسبة للانترنت، الانترنت 8 اورو تجيب لك واحد 100 جيجا ديال الانترنت و les appels illimités، ما فيش هذيك اللعبة عمرت ساعه، عمرت 10 دراهم. كنقول كيفاش هادو الجمعيات كيديوهم، استقبلوهم؟ كيفاش هادو حراقه؟ normalement يديوهم البوليس. والحليب، الحليب كيدير 10 دراهم وهنا كيدير 1 euro، le même prix. هادو ما عرفت شحال باش كيتخلصوا تما، ما عرفت شحال باش كيتخلصوا. مجال للمقارنه. اما الا كنتي بحال هادوك الناس الكبار قريب يشرفوا، كيقول لك انا غا خليني هنا وصافي، بقى لك الاخ. السلام عليكم، نديرو لكم واحد الدورة le dernier jour في 2025، ونقدر نشري معكم بعض ال ideas من بعد عام ديال العيش في فرنسا، ولا عام ونصف تقريبا. كتبت انا شي لعبات، نديرو واحد الدورة خفيفة ظريفة. انا كان في بالي نوقف في شي بلاصة ونصور فيديو، قلت بما انه خارج خارج، فهمتي، هي فيها المهم نصور لقطات هكذا نقدر نحطهم لكم فيديو ونهضروا على ال shopping online. يعني بغيتي تشري شي حاجة اونلاين، بغيتي تبيع شي حاجة اونلاين بدون تكون professionnel، يعني تكون شي واحد كيدير هذا الشيء كخدمة وعنده علاقات، عنده الاخر. في فرنسا سهل جدا، كتحطها على plateforme بحال فيسبوك ولا في Le Bon Coin. عندهم هنا Le Bon Coin، عندهم Vinted. Le Bon Coin مثلا كتحط فيه التصويره ديالك، كتشري بيه تليفون، تشري بيه جاكيت، تشري بيه الصندالة نايك، صندالة، شي صندالة، سبرديلة نايك. هادي une fois كتجيك مبيعة، خونا اللي كيشري كيعطيك، كيقول ليه واش باغي Mondial Relay ولا Colissimo ولا شي حاجة، directement كيخرج لك نتايا باللي جاتك واحد المبيعة. او ما شاء الله الشمس كتضرب فيه. جاتك مبيعة، وبهذا كيعطيك واحد ال QR code، نتايا كتغلف هذيك الحاجة اللي غتصيفط، مثلا شي جاكيطه كديرها شي ميكا، كتلصق عليها هذاك ال ticket اللي عطاو ليك باش يعرفوا من غتصافط. صافي، directement كتصيفطها، كتحطها عند شي مول الحانوت كيكون عنده هذيك ال service ديال livraison Mondial Relay ولا Colissimo، كتلقى في 5 ايام وصلات، ما عرفت فين مثلا، même 5 ايام. المهم هذاك هو متوسط، 3 ايام، ça dépend. الا كانت مثلا في المدن الكبرى، ليون، باري، مارسي، هادو تلقاها في 3 ايام تقدر توصل، فهمتي. المهم généralement 5 jours. لا لا، ما شاء الله، تامل شوية في هادشي. بالنسبة لل shopping. بالنسبة للانترنت، الانترنت في هاد العهد هذا ولات حاجة مهمة جدا. هنايا مثلا نعطيكم، bien sûr هنايا ارخص الانترنت، هنايا ارخص بزاف. مثلا نقدر نعطيكم moyenne، دير 8 اورو تجيب لك واحد 100 جيجا، 8 اورو تجيب لك واحد 100 جيجا ديال الانترنت و les appels illimités، ما فيش هذيك اللعبة عمرت ساعه، عمرت 10 دراهم. les appels ما كنهضروش فيهم، les appels illimités، ما كاينش هذيك اللعبة راه صوني ليا بال solde، ما كاينش ال solde هنايا. هذه النقطة الاولى ديال الانترنت. او مثلا صوناو ليا، قالوا لي شنو بان لك من 8 اورو، يمكن عندي انا abonnement ديال 8 اورو، قالوا لي 10 اورو نعطيو 300 جيجا. قلت لهم شوف، الا كاين شي ما قل مرحبا، ما كاينش عانكم الله. anyway هذه بالنسبة للانترنت. انا بغيت شوية نشوف هنايا، او كاين les associations هنايا. les associations هما الجمعيات. انا كنت كنسمع هذوك الحراقه راه وصلوا، ما عرفتش مالاكا ولا فين كيوصلوا، ملي كيحرقوا يقول لك جمعيات مغربية استقبلتهم. ما كنفهمش ديك اللعبه، كنقول واش هادو خصهم يشدوهم البوليس يديوهم للحبس ولا فين يديوهم؟ شاد الطوموبيل يديوهم للحبس ولا فين يديوهم؟ Vas-y, par un chat. شو منا. قلت لكم les associations، الجمعيات، كنقول كيفاش هادو الجمعيات كيديوهم استقبلوهم، كيفاش هادو حراقه normalement يديوهم البوليس. ديك الفكرة راه une fois حنايا صحاب ليا انت كتبان direct، une fois تجي لهنا يتحرق، عارفينك حراقه، جي لهنا يوقفوك. لا، شوف شوف دابا باش غتعرف حراق هنايا ما كاين، فهمتي؟ ما كاينش بوليس يعني حاطيك ولا عايش بحال في المدينة ديالك. الاخر اول جمعيات كاين جميع الانواع، سواء ديال هذوك اللي كينعسوا برا كيعاونوهم مرة مرة، كيمشيو يديو لهم الماكله، والمشكل هما ما كيبغيوش شكون يعاونوهم، فهمتي؟ وكاين بالنسبة اللي كيعاونوا الطلبه مثلا بالنسبة للاكل، بالنسبة يتعاونوا معاك دير CV، الناس اللي كيقلبوا على stage، اللي كيقلبوا على خدمه، وكتكون surtout الطلبة الاخر اللي كيكونوا اقل من 26 25 سنه، لانه كيحسبوك مازال صغير، يعني يقدروا يعاونوك. اما فوقاش كتكون اكبر من 26 سنة كيقولوا هذا صافي normalement خدام، داير الحياة ديالو، مستقر. ما كاينش عندنا هادشي. anyway، هادي بالنسبة للجمعيات. كاين جمعيات اخرى ما جاونيش الراس، ولكن المهم شنو ما تفكرتي فيه غيجيك الراس. دخلوا من هنايا نشوف شنو كاين، شوفوا شي نقطة اخرى نهضروا عليها. الاثمنه ديال الحوايج، الاثمنه ديال الايفون par exemple ولا واحد الماك بوك، يعني واحد ال PC ماك بوك، راه الثمن ديالو بحال بحال سواء شريتيه في الميريكان اللي كيتخلصوا واحد 400 اورو للنهار، تلقى واحد خدام في ال IT. شنو هذا؟ تمساح ولا شنو؟ حجره ولا جذع شجره. تلقى الايفون ولا الماك بوك داير 2 مليون في سويسرلاند ولا في الميريكان ولا في l'Europe، la même chose. كتلقاه واحد كيما قلت لكم 400 اورو ولا بشحال كيخدموا في الميريكان، تلقاه كيخدم بواحد 30 اورو ولا 40 اورو للساعة. حنايا المغربي خاصو اعوام باش يشري هذاك ال PC اللي هو حاجة زعما عادية. و en plus اكثر من ذلك هو انه تجي تشري ال PC الحمد لله في المغرب ماك بوك ولا كي سميتو ولا ايفون 17 برو ماكس par exemple، دابا كتلقاه اكثر غلاء من هذاك اللي كيشريه من هنايا في فرنسا. كتلقاه هنايا كيدير مليون ونص، تما كيدير 2 المليون، وهنايا كيتخلصوا اكثر fois بزاف من تما. هادشي بالنسبة les prix. وانت عندك تقدر تشري من علي اكسبريس، هو يقدر يشري من علي اكسبريس حاجة كدير اورو، انت عاوتاني كدير عندك اورو. يعني هاد اللعبة الاثمنه حاجة غريبه. واحد خدام في الميريكان، وعاوتاني subscriptions، الاشتراكات، تشترك مثلا مع تفرج نتفليكس ولا تفرج شي حاجه، تقريبا كيكونوا الاثمنه هما هما. بغيت نشري trottinette par exemple، الثمن ديالها هو هو سواء في الميريكان سواء تقريبا يعني دابا كاينين taxes، كاين الاخر، ولكن généralement الاثمنه بحال بحال. كنشري trottinette بحال هادي، شريت وحده تقريبا ال version اللي قبل، يعني الموديل اللي قبل، شريتها باكثر باللي شريت هادي جديدة هنايا. واش هادشي واقعي ولا ماشي واقعي؟ واش هادشي خصو يكون هكذا؟ بالنسبة للاثمنه هذه هي القضية اللي كنت باغي نقول. يعني في الخارج والمغرب ولا السنغال ولا فين ما مشيتي، الاثمنه اصلا كيكونوا اغلى. حنا تليفون كنشريوه هنايا ب 50 اورو وكنبيعوه لشي واحد كيقول لك راه نديه لافريقيا نبيعو تما، ماشي من المغرب كنهضر لك، généralement كيجيو عندنا ناس كيمشيو يبيعوا لافريقيا ولا يعطيوه cadeau، وغالبا كيبيعوهم. يعني مثلا شرا ب 70 اورو تلقى يدير ليه 90 اورو تما. يعني فين خصو يكون داكشي ارخص كيكون اغلى. خير مثال، بغينا نشريو ثلاجة، تفكرتها فوقاش كنت في كازا، ثلاجة كيقول لك 100 اورو، 150، 200 اورو، minimum واحد 100 اورو. كيقول لي صاحبي راه شريت ثلاجة واعرة ب 15 اورو. كيفاش هادو؟ ما عرفتش شحال كيتخلصوا. و toujours كيبقى يقول لك شريت ثلاجة ب 15 اورو، يعني 150 درهم، ما جايش. هذه النقطة الثانية ديال الاثمنه. شوفوا حاجة اخرى. BlaBlaCar. حنايا في المغرب عندنا les bus، حقا عندنا الكيران، الكيران ما بين المدن. هنايا كاين الكيران وكاين ما اكثر من ذلك. الناس، انا عندي مثلا طوموبيل، بغيت نمشي من كازا للرباط ولا الحسيمه ولا الوجده، كنشد طوموبيل باغي ندي معايا des places، نستغل انا براسي وهما يستغلوا عاوتاني، كيكون ارخص لانه الكيران ما كاينش كراهم في اي وقت. هنايا اللي عندهم BlaBlaCar bus و BlaBlaCar covoiturage، يعني واحد غادي بالطوموبيله ديالو يقدر يتسجل في site web، يعطي لهم المعلومات ديالو، la carte هادي باش ما يوقعش شي سرقه شي حاجة. انت في l'application ولا في المواقع ديالهم كتلقى عندك تما. بغيت نمشي انا دابا حاليا سويسرا، نشوف شي واحد تما، نطلع لباري نشوف شي واحد تما، فهمتي، عنده طوموبيل، وكتشوف الطوموبيل اللي عنده هادي، والاثمنه جد مناسبة، ماشي لا مناسبة للناس المغرب، ما احسن الناس اللي كيعيشوا هنا، اللي خلاقوا هنايا كيخدموا هنا. هذه بالنسبة لل transport، يعني ال transport موجود، الطيارات ارخص من المغرب، يعني كاين المطارات بزاف، كاين كلشي. هذه بالنسبة للعبة ديال ال covoiturage. وحنايا غير inDrive وكيحبسوه الاخر، لانه ما هنايا جيب وصافي Uber تعيط ليه وصلتو tout de suite ولا Bolt ولا. المهم شوفوا شي نقطة أخرى، Too Good To Go. كاين des applications مثلا Too Good To Go، كيديروها بعض الناس اللي عندهم الحوانت، يعني كيبيعوا الدجاج، كيبيعوا شنو ما كيبيعوا، الخبز الاخر، باش كيكون عندهم شي متبقيات وانما شي حاجة ماشي هي هذيك ولا normal، كيبيعوها باثمنه رخيصة جدا، يعني رخيصة رخيصه. هذه كاينه عاوتاني، حنا ما عندناش تما. والحليب، الحليب كيدير 10 دراهم وهنا كيدير 1 euro، le même prix. هادو ما عرفت شحال باش كيتخلصوا تما، ما عرفت شحال باش كيتخلصوا، لا مجال للمقارنه. OK. By the way رانا في la Tête d'Or كندورو فيها. Pardon، ندوزو مليح ولا ما ندوزو من هنا؟ نسير ندوزو من هنا. بالنسبة لفرنسا فوقاش كتجي ليها، انا مثلا جيت فرنسا كل واحد كيهضر واش على المانيا ولا على شي بلد اخر، كتحس راسك راك جيتي l'Europe ما جيتيش لفرنسا بالضبط. ولا مثلا انا نمشي يعني ساكن في كازا، صافي باقي في كازا الحياة ديالي كاملة، و même في كازا ما عارفاش. انا فوقاش مشيت لكازا كانوا صحابي عارفين غير دربهم، لا، تلقى عارف شي حاجة اخرى ولكن عارف غير دربو، ما عارفش. ولا même chose انا ساكن في مدينة صغيرة باقي في الحياة ديالي كاملة، راه شنو غدير؟ راه كتقرا زيد الابتدائي الاعدادي الثانوي وتا الجامعة، الا قدرتي تبدل فين غتعرف؟ وهادشي غير في المدينة ديالك، فين غتمشي لمدينة اخرى؟ ايوا يعني هنايا كتجي بحال جيتي ليون par exemple، عندك باري 2 heures، 2 سوايع توصل ليها ب TGV rapide، راه 2 سوايع بحال مشيتي تصلي الجمعة ورجعتي. او يعني كيكونوا صحابك ما عرفتش، واحد في بوردو، واحد في باري، واحد في مارسيل، يقول لك اجي زورنا، فهمتي؟ تقدر تمشي عنده تكتشف يعني على الجانب الشخصي كتطور بزاف، تطور بزاف، تطور بزاف، تكتشف ثقافات اخرين. فين عرفتي انك تهضر مع الجزائري ولا تهضر مع تونسي ولا مصري ولا اوكراني ولا ما عرفت فين، ولكن على الجانب الشخصي كتفتح على ثقافات جديدة الاخر، وهذا الشيء زوين بزاف. الا بغيتي تطور عندك افاق كبيره. اما الا كنتي بحال هذوك الناس الكبار قريب يشرفوك يقول لك انا غا خليني هنايا وصافي، بقى لك الاخ. شوفي شي حاجة اخرى نهضروا عليها. من غير هذوك اللعبات اللي كيكونوا فقراء كيكونوا عندهم مساعدات ديال الدار، فوقاش كتكريك دار كيرجعوا لك تقريبا واحد. نسبة كبيرة جدا كيرجعوها لك. surtout حنا جينا اول عام كتلقى راسك كرا داير مثلا 300 اورو، كيرجعوا لك نقولوا واحد 100 اورو، 100 اورو مثلا تخلص 200. يعني هادشي ما لا منع. هادو بالنسبة les transports في المدينه، كاين كل انواع les transports، ça dépend على المدينه، ولكن المترو، انا المترو اول مرة نشوفو وقت جيت هنايا. بالنسبة للخدمة حنايا بعد انا في المدينة ديالي ولا في اغلبية المدن المغربية، الشباب نقولوا بحال شايط ليه الوقت، شايط ليه، يعني ما عنده ما يدير، هو باغي يدير شي حاجة، باغي يتحرك، باغي يخدم، باغي يدخل فلوس، باغي كيشوف صحابو كيشريو موتور، واحد كيشري الاخر، واحد يشري كاميرا باش يدير فيديوهات في اليوتيوب، واحد كيدير هادي. حنايا داكشي غير متوفر لنا ماديا، ما كنقدروش عليها. انا نبغي نخدم باش نشري حاجة غير دايرة غير 1000 درهم، خصني نخدم عليها ما عرفت شحال وبزاف قاصحة. ولكن هنايا الدير هنايا مطلوب، الخدمة مطلوبه. انا لاحظت هاد القضية، هنايا بغيتي تخدم تقلب شوية تلقى، فهمتي؟ واخا كاين ناس جالسين، كاين ناس هادي الخدمة كنهضروا الانسان surtout هذاك اللي عايش هنايا، اللي زعما صافي سوا خلق هنايا سوا مهم استقر بطريقة او باخرى. الماكلة ماشي الماكلة، الخدمة كاينه، وبهاد الخدمة راه هي اساس الحياة. راه باش دير تحس راسك راك منتج، راك كدير شي حاجة في المجتمع، خص الفلوس باش تتحرك، باش تحرك نتايا دير اي حاجة، خصك الفلوس. ولهذا الخدمة مهمة. حنا في الاخر même تبغي دير فراشه ما يبغيوش لك، يقول لك نوض بحالك. و même هنايا كاينه فراشه by the way، واخا كيجريو عليهم ولكن كاينه، وفهمتي يعني. المهم هادشي بالنسبة للخدمة، خدمة موجودة مقارنة مع المغرب. انت خصك دير يعني تحاول دير ديك الخدمة، انت اللي خصك تصنعها. vrai خصك انت تكون كتقلب الاخر، ولكن هنايا اسهل 70% بالنسبة للخدمة وباش تدخل شوية الفلوس على المغرب. المغرب انا شفت واحد المرة في الجبل ولا فين كاين في شي تاروتانت ولا ما عرفت فين، ماشي عندها شي واحد كيقول له يا برافو راه مزيان تقدر ديري، يعني زعما تجيبوا ال clients هادي. خل الاخ ديالي واش هذيك عارفه في الانترنت، في فيسبوك Marketplace ولا الاشهارات باش تجيب les clients، ها هي جابت les clients، كي غدير تصيفط ليهم السلعة ديالها. مثلا هي كتخيط شي حاجة بالكروشي ولا ما عرفت شنو كدير، تعاونية الحليب ولا كي غادي يديروا يجيبوا او ما شاء الله هاد توقفوا نشوفوا هاد الاخر كي غيديروا لها. عكس هنايا الخدمة كاينه دايرينها الاخر لانه خدموا عليها. ولكن المهم هادشي كنقول لك بالنسبة للخدمة انه قاصحة مقارنة باش تصنعها نتايا خصك déjà يكون عندك شوية الفلوس. الحمد لله. شوفوا شي حاجة اخرى، تفكرت الامراض. هنايا طبيب، اطباء شحال ما قلنا راه عندنا مثلا انايا شحال هادي فوقاش كنت كنكون في المغرب ولا كيقولوا لك راه زعما التطبيب في فرنسا ولا في اوروبا زعما زوين ولا شي لعبه. انا ما كانش كيعني ليا داكشي شي حاجة، لانه مازال صغير الحمد لله، ما كنمشيش بزاف عند السبيطارات الاخر، واي واحد صغير ما فهمتي مرة فين كيمشي للسبيطار باش يشوف داكشي، واخا يشوف شي كارثة ولا شي لعبه صافي كتجي عادي، يدخلوه للطبيب يتعاملوا مع هادشي اللي الوضع هذا هو الوضع العادي، شنو باغي مازال. لكن كتلاحظ الفرق هنايا ملي ما كتحتاج والو كنجيو كنمشي يقول لك فوقاش كتوصل، يقولوا لك صحابك سير دوز باش تعرف واش فيك شي حاجة déjà، واش دوز for free، ما كاينش فلوس هنا، ما كنهضروش على الفلوس. كتمشي تدوز باش تدوز كلشي، واش فيك السكر، واش فيك ما عرفتش كوليسترول، واش هادي، فهمتي داكشي كلشي كتمشي دوزو ودير تحاليل for free يعني باطل. هادي انت كتختلق مشاكل ديال الصحة باش تمشي تشوفهم. كتقول لي انا باغي نشوف الجلدة ديالي مالها، باغي نشوف هادي، فهمتي؟ كتمشي كيعطيك تحاليل، تمشي دوزهم وكيعطيك دواء باطل باش كيعطيك l'ordonnance ديال الدواء باش دير pharmacie، كيعطيك دواء for free، فهمتي؟ ما شاء الله على مساحات خضراء. ديك المساحات الخضراء عاوتاني راه جميل جدا. شنو كاين اخر؟ بالنسبة للطب، فهمتي يعني، ولكن الطب كاين فرق كبير. وعاوتاني الاطباء هنايا كتشدهم على التليفون، كتشد rendez-vous ديال ما عرفتش، ال dentiste ديال، زعما ديال الطبيب ديال السنان، الطبيب ديال الجلد، الطبيب ديال ما عرفت ديال التحاليل، داكشي غير كتشدو بالتليفون، فهمتي؟ ما تحتاجش يقول لك لا سير ما عندناش rendez-vous لاخر، كيديروا حتى الا بغيتي تمشي عندهم تما وريوك المهم، ولكن من التليفون كدير كلشي. ثاني حاجة اللي تقدر دير من التليفون عاوتاني هي GPS. GPS هنايا كيستعملوه بحال السلام عليكم، يعني كلشي عندهم في ال GPS. انا شحال غنقدر نعرف كاع. شوف هادشي شنو هادشي في الاخر. قلت لك ال GPS هو باش كيمشيو كلشي كيمشيو بال GPS. حنا في المغرب يقول لك GPS يدوزك على شي طريق ماشي هي هذيك اصلا. وعندهم هنايا في ال GPS مثلا تقول لي انا ساكن في 14 rue de Paris ولا شي لعبه، ديرها في GPS يطلع عليك. في المغرب لا والو، ما كاينش ما عندهمش هاد المعلومات باش يطلع عليكم. ويقدر الا كان دازت من تما قبل Google Maps مثلا، الطوموبيلات ديال Google Maps ديال جوجل داروا من تما صوروا داكشي، واغلبيه كتلقاو صوروا اغلبية، وكتلقى في صيغات مختلفة ديال 2014 ديال 2017 ديال 2024، فهمت يعني؟ دازت من تما أول مرة في 2025، كتكليكي عليها كتشوف هذيك الدار ولا هذاك الشارع ولا هذيك الحانوت اللي انت ما عارفاش راه في بلجيك كاع، انت راك في فرنسا باغي تشوفها، كديرها كتشوف الاخر معروف عندهم. يعني كتسهل عليك انه تعرف الحاجة قبل ما تمشي لها، تشوف الطرقان، تشوف شنو حداها. هادشي مهم جدا. بيت جاني البرد، واخا لابس les gants. هادي من الحوايج الخايبة هنايا انه كاين البرد، كاين البرد، ولكن الا عندك شوية الفلوس راه غاد تشري ليه حوايج ما يشدكش البرد. انا دابا هادو بحال غير normal وصافي، ماشي شي حاجة ال haute gamme باش تكون كتحبس البرد من تلت ناقص 5 تل ناقص هادي، هادو غير عاديين وصافي. هذيك المرة كنت كنتفرج في جو حطاب خرج واحد الاكاديمية يعني باش تقرا فيها في الانترنت اونلاين، يعني من الدار، داير ليها تقريبا شي 400 اورو ولا 300 اورو ما عقلتش، 300 دولار. دابا انت هي بغيتي تقرا داكشي ديال التصوير ديال الاخر غتشريه ب 300 اورو ولا 400 اورو، سواء كنتي عايش في المغرب اللي كيتخلصوها للشهر ولا عايش في الميريكان اللي كيتخلصوها للنهار، فهمتي؟ ولهذا انت اختار، لان ديك الاكاديمية كيشريوها واحد راه في الميريكان كيشريها، واحد في التشينا كيشريها، فهمتي؟ يعني هاد اللعبة الاثمنه كدير فرق كبير بزاف. الحاجة الثانية، الناس كما قلت لك الشباب ولا الناس اللي راهم في الثلاثينات كيبغيو يديروا مشاريع ديالهم، ومشاريع ديالهم مثلا يدير موقع ديالو، موقع يبيع فيه شي حاجة، يبيع فيه service ولا شي حاجة، وباش يدير داك الموقع عادي جدا ديرو. المشكل باش تخلص l'essence. فوقاش كنقول للاصدقاء ديالي الجزائريين ولا شي واحد كنقول ليه شحال باش كتقام على l'essence تما، كيقول لك راه نتوما تقريبا بحال فرنسا. بالنسبة لنا هادو الملاحظات اللي لاحظت، ودوزت انا واحد العام، لاحظت انه الاثمنه، وانا مثلا انا هنايا بيتزا كنشريها ب5 اورو اللي هي كتجيني déjà غالية. مشيت للمغرب لقيتها في واحد القهوة عندنا تما مثلا، même انايا في المدينة ديالي لقيتها ب 75 درهم اللي نقولوا 7 اورو، ولكن هذيك القهوة زعما تعتبر شوية زوينة. الاخ ديالي 75 اورو، 75 درهم اللي هي 7 اورو بزاف. يقولوا هذوك اللي كيجيو من هنايا قادين عليها، كيقولوا هي هذيك، هو داك هو الثمن. واحد انايا عايش تما impossible، وحنايا بحال مديورين ناكلو في الدار وصافي. المهم مشاكل. الملاحظات ديالي هنايا نساليو نشوفو شنو كاين هنايا. قال لك tu es ici، هادي الخريطة ديال. ديال هاد الحديقة اللي هي كبيرة شي شويه، شتي بتروتينات، ومازال ما ساليناش كامله. دابا درنا واحد دوره كامله، cercle يعني، ولكن ما شفناش بزاف د الحوايج فيها. انا كيقول لك الاسماء ديال نزوم لكم شي شوية ديال كل انواع ديال هاد اللعبة هادو. فين جينا نجلسو الاخوان، انا باش كنصور لكم بهادي، يعني بالتليفون هذا. كنكونو كنركبوه هنايا، كيجي قريب للفم بعدا كتسمعوني. ودابا راه البرد، واحد البرد خطير، surtout هادوك كيدخلوا الهواء، donc البرد مجمد. دابا حاليا -2 ولا اكثر، -2. هو تلقاها 1 مثلا، 1 درجة 1، ولكن في ال ressenti ولا كي كتحس راه -2. كيقولها لك هادشي كلشي في ال météo. هذا ما كان الاخوان. الا بغيتي تبوستي راسك، يعني تطلع تمشي عالميا، خصك تكتشف ثقافات الاخرى. والطريق هي مثلا نقولوا فرنسا، في حالة الناس اللي كيقراو بالفرنسيه، تمشي لفرنسا، هذيك هو الباب ديال العالم، فهمتي؟ وراه كنت كتقرا شي حاجة اخرى، bien sûr la même chose. الاخوان، قبل ما نساليو هذا الفيديو، ما تنساوش تفرجوا هذا الفيديو. دبي n'est pas un paradis، وهو ولد فرنسا وعاش هنا الحياة ديالو، يلا دابا شي عام باش مشى لفرنسا، اي باش تعرفوا كي كيهضروا خايب على فرنسا وصافي. وتفرجوا l'expérience ديال خونا مغربي عاوتاني سميتو، المهم عنده دير بودكاست وصافي، غيطلع لك. انا ندير لكم، نخليكم فيديو هنايا في شي بلاصة باش تفرجوه، تشوف واحد عاش هنايا في فرنسا بزاف السنوات، من بعد انتقل لدبي، باش تشوفوا شنو كيقولوا الجانب السلبي. الا شي مرة جابتها اخرى نقول لكم شنو خايب اللي لقيت هنا في فرنسا. و thank you.